نتأمل في بداية العام الدراسي أن يكون عام دراسي مليء بالنجاح والتفوق لجميع طلبتنا، ونتأمل أن يكون هذا العام عام تغيير في عراقنا الحبيب. نستقبل هذا العام الجديد، هذا العام الدراسي إن شاء الله عام مفعم بالحيوية والنشاط والمحبة والسلام. نأمل من الله عز وجل أن يقدمون إن شاء الله النتائج العاليات والدرجات الطيبة إن شاء الله اللي ترفع رأس العراق. مدرسة بحر العرب الأساسية ترحب بالعام الدراسي الجديد لسنة 22-23، وإن شاء الله يا رب عام دراسي حافل بالنجاح والمسرات والتوفيق. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونكم الحلوين اليوم؟ أهلا وسهلا بكم. بداية العام الدراسي جديد. عافية بالبطن. أرحب أولاً بالعام الدراسي الجديد، ثانياً أرحب بالكادر التعليمي اللي بارك الله بهم، اللي صار لهم فترة إنه ينظفون، تنظيف، ترتيب الصفوف. الشيء الأساسي نرحب بقناة شهاب. أهلاً وسهلاً. لا تنسى الاشتراك والإعجاب في قناة شهاب الفضائية.